شو هي؟ هات موبايلك ولا تسأل. الجول الخرافي يلي امبارح صار شكله مخلاك نايم لهلا. ريال مدريد وبايرن ميونخ. ميونخ. I love you يا برنس. برات البيت باشا وجوات البيت دينامو. افتح ال voice. صحة يا روحي صحة. صحة يا روحي، صحة يا عظامي، تقبري قلبي. امين يا رب. شو هي؟ شو هيك؟ شفتها على كنستك، شو هي؟ اظافرك هدول baby. اظافري على كنستك؟ هي شعرة. برافو، شو لونها؟ سودا. وشعري شو لونه؟ اشقر. تمام. وين كنت امبارح؟ شو دخل وين كنت امبارح بلون الشعرة؟ وين كنت امبارح؟ عم بحضر مباراة. انت ومين ومين؟ انا ورعد ودرويش. المباراة بين مين ومين؟ ريال مدريد وبايرن ميونخ. وشو كنتوا عم تشربوا؟ امتى يعني بوقت المباراة؟ ايه. متى؟ يا سلام، وين رحتوا بعد المتة؟ رحنا اكلنا نابلسي لانه فريق درويش خسر، وانا كنت مراهن درويش انه يضيفني نابلسي اذا فريقه خسر. اوه. موبايلك. ليش؟ هات موبايلك ولا تسأل. يعني شو دخل الموبايل بهذا؟ اعطيني موبايلك ولا تسأل. دق لرعد. لا. دق لرعد. ما حلوة. كتير حلوة بتجنن، دق لرعد. لك يعني يا انجي انت هيك بتكوني مرتاحة؟ كتير حبيبي، كتير رح كون مرتاحة. دق له. Speaker. الو. الجول الخرافي، الجول الخرافي يلي امبارح صار شكله مخلاك نايم لهلا. شفتوا للجول الخرافي؟ لك غير شكل، انت شفته ما شفته؟ لا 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 لا، انا شفته للجول الخرافي. ركز معي، بدي اسالك شوية اسئلة. شو بدك هلا؟ نحن وين كنا امبارح؟ وبالمناسبة لا هويته درويش، لانه هويتي طلعت بجيبتي. اوعى ديروا بالكم على الهويات، اهم شيء. شو وين يعني كنا امبارح؟ عم نحضر المباراة بين ريال مدريد وبايرن ميونخ. بين مين ومين؟ ريال مدريد وبايرن ميونخ. ميونخ. اخر سؤال، انا اسف على الازعاج وفيقتك من نومك رعديشن حبيبي. نحن شو شربنا نحن وعم نحضر المباراة؟ ليكو بالمناسبة ستك رتيبة، ستك رتيبة كيفها، ماتت ولا لساتها عايشة؟ متي متي يا زلمة متي، شو بك؟ شو هالأسئلة هي؟ حبيبي آخر سؤال يا big boss، نحن شو عملنا بعد المباراة يا big boss؟ لك روح روح فلت القهوة، روح هلا، روح يا زلمة روح، بعدين بحاكيك، bye. بعدين لا لا. ايه رعد. ايه درويش، لك هذا مرته فوق راسه وانا في شفرة ما عندي ممسوحة. Big boss، شو يعني big boss؟ لك big boss يعني شيء من الحلو، من الحلو. لك بعرف حلويات، بس شو هي؟ هذا حتذبحه مرته. رعد، big boss يعني نابلسية. ايه يلا يلا bye، خلص bye bye bye. نابلسية. ايه يا big boss. ايه حبيبي، شو قل لي شو بدك؟ نحن بعد المباراة وين رحنا؟ حبيبي امبارح كانت المباراة، راهنا درويش اللي بيخسر بيروح بيطعمينا نابلسية، حمل حاله وراح طعمنا نابلسية، شو بك كمان نسيت؟ يا عيني عليك، I love you يا برنس، بس في حدا شاكك فيني، ما بدي شيء. رجع نام يا حبيبي، رجع نام، bye. يلا bye bye. Big boss حبيبي، حاعمل لك قهوة. ماشي؟ هو ال big boss، أنا الآغا. عم بتغلبط، من شوي كنت الدينامو. برات البيت باشا وجوات البيت دينامو. اعملي لي قهوة. المحرك تبعه خربان. افتح ال voice. Voice عادي. افتح ال voice، افتحه. يلا. والله voice عادي انجي، مو مستاهلة. افتح ال voice. لك شو يا حبيبي؟ يعني عن جد عن جد مو طبيعي، قلة الثقة بهالبيت وفيني شغلة مو طبيعية. كنا عم نحضر مباراة.